كافي كافي، ارحم حالك. هاي ترى سوالف ما تجيب فلوس بالعراق، اسمع مني. ها. هاي والله وتحتك. وانا شنو اريد اصير مثلك؟ ما ادري شو للناس ويعطونك فلوس. غير وجهك يوميا، لوز حكاياتك، ما الكلام هذا. امان امان. وخير ما تستحون. دير بالك دير بالك دير بالك على نفسك، دير بالك استاذ على نفسك، عندك مصيبة كبيرة استاذ، عندك مصيبة. شك شك شكو. ما تدري بروحك انت استاذ، عندك مصيبة كبيرة. لك شكو. استاذ، انت عندك نقص بالفسفور بجسمك. شي عبالي شغله بيها خير. استاذ الله يخليك، الله يحفظك، انا مو مجدي، انا انسان من الكفاءات، بس الدولة ما استفادت من كفاءتي. قعدت هنا انطي نصايح للناس واخذ منهم القاسم الله. يعني من شفتك من بعيد، من تمشي، من مشيتك عرفتك عندك نقص بالفسفور. استاذ، انت عندك الم بعظامك؟ كلش، الليل كلما انام الوج. خصوصا الليل. اي بالليل، اي والله. تحديدا اول ما تبدي تحط نفسك على المخدة، هذا مو اي ظهري. لا عاد فسفور، لا تروح لا منا ولا منا، لا تراجع احد. رحم الله والديك. ولا تاخذ ادوية استاذنا، لا تاخذ، بس كثر حليب. بلي. عيني.